شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معكم في القناه ديالكم لاله اسماء ستيبل. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. حبيبات ديالي، قبل ما نبدا معكم الفيديوكم دابيتيت تنشكر الف شكر كاع لي زابوني اللي داخلين جدد معايا للقناه. تنتمنى ان المحتوى يكون تيناسبكم وانني ان شاء الله يا ربي نكون توجور عند حسن الظن ديالكم. المهم الحبيبات ديالي، اليوم جايبه لكم واحد الوصفه اللي الصراحه زويونه. ها نتوما كي كتشوفوا ليفير على الابواب، وهي واحد الوصفه دوريجين فرونسيز بيان سور ديال هنايا، وكيديروها بزاف في ليفير. الصراحه جربتها وعجبتني، قلت علاش لا، سي لوكازيون انني نبارطاجيها معكم وتيقوني راه حاجه كتستاهل التجربه وحاجه رائعه الصراحه. دونك لا روسيت ديالتنا ان شاء الله ديال هذا النهار تنقولوا ليها لا طارتوفليت. لا طارتوفليت هو واحد البلا اللي كنديروه في الفور باز لي بوم دو تير، دي زونيون، دي لاردون، دو فان بلون اي بيان سور دو فرomage دو روبلوشون. تيقوني كنشوفكم بان تتقولوا لي دابا تنشوفكم تتقولوا اسماء شنو تدير لينا دابا، شنو جايبه لينا، ولكن غاسيغيفو بان لا روسيت لا فغي روسيت هي هذه، تتكون بهاد لي زانغريديون هادو. ولكن بيان سور كي كتشوفوا بان ما يمكنش لينا نديروهم في لا روسيت ديالنا، داكشي علاش كاين ان تي شونجمون في لي زانغريديون، ولكن تيقوني لوغو هو هذاك تيبقى بريسك لو ميم. والصراحه غادي تجربوها وانا متقنه ان غادي تعجبكم. دوت فاسون غادي نمشيو ان شاء الله غادي تشوفوا فو شنو هما لي زانغريديون اي سيرتو لي زيتاب اللي كنتبعوا، ولكن حلوا معايا ويناتكم مزيان لي كونساي ولي زاستيس اللي كنعطي باش تنجح معكم. قبل ما نبداو الفيديو ان شاء الله ان غرو ميرسي لا بيرسون كي ما دوني لاستيس ديال الفو فان بلون، ان غرو ميرسي فرانشمون، باسكو كي كنقول سيت روسيت لا نورمالمون سي لانغريديون اللي تيخص يكون فيها، ولكن بيان سور كي كنقول لكم ما يمكنش لينا نديرو، ولكن حبيباتي تيقوني حاجه رائعه وكي كنقول كتستاهل التجربه. غنمشيو تسويت ان شاء الله نشوفوا شنو هما لي زانغريديون. دونك فوالا حبيباتي، على بركه الله غادي نبداو لا روسيت ديالنا ديال لا طارتوفليت. لي زانغريديون ان شاء الله اللي غادي نحتاجو ليهم الوصفه هذه. عندي هنايا واحد 2 كيلو ديال لي بوم دو تير اللي حنايا هكذا سلقناها في الماء، يعني بوم دو تير هالو. اي فو ميو اننا تناخذوا ديك لي بوم دو تير صغيره لا روج، هي اللي كتكون بيان حتى تكون بيان فيرم. دونك تنشدوها كنسلقوها او بيان سور كنقطعوها على شكل هكذا، على شكل دوائر. عندي هنايا واحد 4 البصلات كبار اللي مشلضاهم هكذا. عندي هنايا 40 سنتيلتر دو كريم ليكيد اونتيير. عندي 2 فصيصات ديال الثوم. عندي واحد شويه ديال الكوزه، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه ونص كبار ديال لا مايزينا. عندي هنايا نص معلقه صغيره ديال البوافغ. عندي جهد 2 معالق ولا 3 المعالق كبار ديال المقزبور هكذا مع لاي. عندي هنايا واحد 25 غرام ديال البيغ. بالنسبه لي لاردون ديالنا اللي تنقول، ها نتوما كي كتشوفوا ماشي بغيت نبين لا مارك ولا كوا سوسوا، مي ها نتوما كي كتشوفوا سي دي لاردون تاع الفولاي وحلال. بيان سور باش ناكدوا على هذه القضيه هذه لحقاش غادي نخلعكم الا قلت لي لاردون. دونك الحبيبات ديالي هنايا غادي نحتاج، عندي هنايا واحد 400 غرام ديال هاد لي لاردون دو فولاي. وبالنسبه للفان بلون غادي نستعملوا ان شاء الله، عندي 2 كويير سوب ديال فينيغر بلون، 4 كويير سوب دو et une grande cuillère soupe de sucre. دونك 2 معالق كبار ديال الخل الابيض، 4 المعالق كبار ديال الماء، ومعلقه كبيره ديال السكر. دونك هذه هي لاستيس اننا تيكون عندنا كيف تنقول فو فان بلون. دونك الحبيبات ديالي هادو هما لي زانغريديون اللي غادي نحتاجو لهم. غندوزو تسويت ان شاء الله للوصفه. دونك حبيباتي اول حاجه غادي نديرو بيان سور تنهزو لا كريم ديالنا، كنديروها هكذا عندنا فين كاسرول هكذا باش كتسخن معانا. كنديرو واحد شويه ديال الملحه، فوالا، شويه ديال البوافغ اوسي، وكنهزو هذيك النواد مسكات تنحكوها واحد شويه عليها. تنديروش بزاف، تنزيدو غير واحد شويه. دونك فوالا، ونطوندو كتسخن معانا
انا غير ما خليت شونفيت ان تي بو شويه ديال لا كريم باش نهزها باش نخلط بها، حيت خصنا نخلطوها بشي حاجه بارده. دونك انا تنهز هنايا زدت واحد شويه ديال الحليب، ها نتوما كي كتشوفوا جهد واحد 4 المعالق كبار ديال الحليب، وكندير فيه هاد لا مايزينا بحال هكذا كنخلطها. فوالا غير باش ما كتكورش معانا. فوالا كما كتشوفوا، المهم كتبقى لينا بحال هكذا. ودابا غادي نبداو تنزيدوها شويه بشويه في كومونتير في الخليط ديالنا. ما غاديش ممكن نديروها ما نديروهاش كاع، ممكن بزاف، لحقاش بغينا هاد لا كريم ديالتنا تقال معنا غير واحد شويه ماشي بزاف زعما. فهمت كونت انا درتها كلها. شوفوا ها نتوما كي كتشوفوا كي كتقال شويه معانا. هانتوما شفتوا القوام ديالها كي تيجي. انا نوريكم ماشي شي حاجه زعما، ماشي ما خصناش نخليوها تقال بزاف. طيب وغادي نحيدوها، غادي نخليوها على تيسع. ولا طوندو الحبيبات ديالي كنجيبوا الكوموندير، تنجيبوا ديك الزبيده ديالنا بحال هكذا. المقله راه خليناها سخنات. فوالا صايي غادي ندير ديك البصيله ديالتي بحال هكذا فيه. فوالا خلينا هاد شويه الزبده، علاش؟ غير باش اننا ندهنوا البلا ديالنا تاع الفوغ. بيان سور نخليو البصله ديالتنا تشحر معنا. غادي نزيدو ديك المليحه ديالتنا، الغزيره حتى هي، وغادي نحكو هنا هادوك غادي نحكو هادوك الرويصات ديال الثومه عندنا حتى هكذا من الفوق. صافي حبيباتي تنبداو هكذا كنحركو البصله ديالنا غتشحر معنا مزيان. فوالا ونتخطو الحبيبات تاعي هاد لا كريم هادي اللي درنا. غادي نزيدو فيها واحد نص القطار ديال هذاك البيرسيل. فوالا والنص الاخر غادي نخليوه باش نديرو على البصله ديالتنا بيان سور. فوالا الحبيبات ديالي اشنو نسيت لو فروماج ما قلتهاش تسالو. دونك خصنا واحد 500، انا عندي هنايا 500 غرام ديال الفرomاج ديال لا تارتوفليت. سي با اوبليجي يكون هذاك الغبلوشو، ممكن ديروا فرomاج اخر ولكن اكسبري تيكون بور لا تارتوفليت بيان سور. غادي نبدلها هنايا سي بلو كرون باش تدير معايا. فوالا دابا الحبيبات ديالي كنزيدو هذاك الكويس ديال اللي تنقولوا درنا فيه كوموندير، اللي درنا فيه الفينيغ في الماء وان بتي بو سكر، وتنخليوها هكذا كتير معنا كترطب معنا. ودابا كنزيدو عندنا هادوك لي لاغطون فيمي ديال الفولاي. فوالا وصايي وتنبداو تنحركو او ميم طون. ما نقولش لكم هاد اللحم لا فولاي المدخن تيعطي واحد الريحه غزاله، ما نكذبش عليكم. المهم سا سي شوا بيرسونيل. انا لي سافويا غادي يدعيوني لحقاش هما ما تيديروا فيها قزبور كوا. كيف قلت لكم انايا سي كومون دير سي روفيزيتي، زعما واحد لا تارتوفليت روفيزيتي. صحاباتي تيعرفوني بالقزبور والثومه دونك صافا ما غاديش تجيهم غريبه. مي كيف تنقول انا هاد لا غوسيت ما فيهاش القزبور، فيها الثومه مي ما فيهاش القزبور. مي بون واحد كيف تنقول لكم راه تعطي واحد المذاق رائع الصراحه. تيقوني غادي تجربوها ما غاديش تندموا عليها. ها نتوما كي كتشوفوا ماشي بالضروري اوبليجي نتسناو لحقاش اون بو با نديروها لحقاش كاين فيها لي لاغدون. نو كاينين ها هما دي لاغدون تاع لي فولاي فيمي عندهم ان سوبر بون غوسي.
كيف قلت لكم لا غوسيت لا فغي غوسيت كيديروها بالفان بلون. ها نتوما عطيتكم لاستوس باش انكم ديروا لو فو فان بلون. دونك حتى حاجه ما كتمنع انكم ديروها كوا. فوالا صاي حبيباتي، ها نتوما كي كتشوفوا صاي من بعد ما الكوموندير. ها نتوما كي كتشوفوا صاي البصيله ديالتنا هي طاحت معنا. دابا غادي نطفيو عليها وغادي ندوزو للتتمه ديالنا. ولا حبيباتي ها نتوما كي كتشوفوا صاي من بعد ما كلشي واجد عندنا. دابا هزينا الفرماج ديالنا بحال هكذا وصاي وكنقطعوه على شكل طولي بحال هكذا. سيرتو فيت اتونسيون انكم ما تحيدوش ليه لاكروت ديالو، لاكروت ديالو تتخليوها له لحقاش حتى هي كتعطي واحد المذاق زوين فيه. دونك ما كاينش لاش تحيدوها ليهم. دونك فوالا انا غادي نكمل هكذا. هانتوما كي كتشوفوا الشكل تاع دي زعما اللي كنقطعو تيكون هكذا على شكل طولي. غادي نكملهم كلهم ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا الوصفه. دونك فوالا الحبيبات ديالي، من بعد ما صايها الفرماج ديالنا هو وجد معنا، اللي عندنا تو لي زانغريديون عندنا موجودين. دابا كنهزو ديك الزبيده اللي درنا كندهنوا بها كومون دير، كندهنوا البلا ديالنا. دونك صايي دابا غادي ندوزو، غادي نبداو نستفوا هاد لي بوم دو تير ديالنا بحال هاد الشكل هكذا. من بعد هانتوما كي كتشوفوا صاي البلا ديالنا كله هو درنا له هكذا. كنجيبوا عندنا لا فارس ديالتنا ديال لي زونيون مع سميتو مع هذا اللي لاخرين هادو، وتنديروهم تو على بيان سور على لي بوم دو تير ديالنا بحال هكذا. انا هكذا ونحني السوق دغيا نساليه دغيا. فوالا عرفتي راه دابا جالسه وتنشم ريحه هذا لا فيوند مبخره كوا. عرفتي روعه والله العظيم. فوالا ابخي غادي نجيبو هذيك لا كريم ديالتنا هكذا من الفوق وكنديروها حتى هي هكذا من الفوق. فوالا غير هادوك لي سافويار يسمحوا لي على القزبور يسمحوا لي على زعما لا تريك روفيزيت، يعني القزبور زدتو فيها. دونك كنعطيهم نقول لهم راه داكشي ديالهم زويونه ولكن فوالا خصني ضروري نزيد شي حاجه. دونك فوالا الحبيبات ديالي، من بعد تما تنعاودو نزيدو لي بوم دو تير اون فيت ديالتنا حتى هي تنعاودو نديرو الميم زعما اوبيراسيون. كنعاودو نديرو هكذا لي بوم دو تير حتى هي نعاودوها من الفوق حتى تنستفوها كلها هي. ديرو لا ميم شوز اون فيت. نبقاو غاديين حتى تنكملو البلا ديالنا. فوالا الحبيبات ديالي، دابا ما غاديش نديرو هاد لا كريم. دابا هكذا غادي نزيدو سولمون لي بوم دو تير. صايي نتوما كي كتشوفوا فوالا الحبيبات ديالي، من بعد ما صايي هانتوما كي كتشوفوا عاودت درت لي بوم دو تير هكذا من الفوق. دابا عاد غادي ندير ديك لا كريم ديالتي بحال هكذا اللي بقات ليا. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما كي كتشوفوا صايي البلا ديالنا. ها حنا بعد ما درنا لا كريم دابا نهزو داك الفرماج ديالنا بحال هكذا وتنبداو تنديروه توتو لون في الكوموندير في البلا ديالنا. دونك فوالا الحبيبات ديالي، ها نتوما كي كتشوفوا البلا ديالنا كي كيجي. هانتوما كي كيجي الصراحه راه كيجي زوين. هانتوما راه بلا ديال الغبيت كوا. دابا الحبيبات تاعي فوالا، دابا الحبيبات تاعي اشنو غادي نديرو؟ غادي ندخلوها ان شاء الله للفوغ. غادي نديروها 20 مينوت
à 200 degrés. et après ان شاء الله غادي نتلاقاو باش نشوفوا زعما البلا ديالنا كي كيجي. يلا اتتالغ. دونك حبيباتي ها نتوما كي كتشوفوا صايم بعد ما خرجنا لا طارتيفليت ديالتنا من الفوغ. ها نتوما كي كتشوفوا كي كتجي الصراحه حاجه زويونه. الوغ ما نقولش لكم على لو دوغ ديالها اللي عطيه حاجه روعه اونيتمون. دونك تنتمنى فريمون انها تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. اي سيرتو تنتمنى من كل قلبي انني نعطيكم لونفي انكم ديروها. صاي ها نتوما كي كتشوفوا ما بقاش عندكم العذر تقولوا ما يمكنش لكم ديروها باسكو هي دي زانغريديون اللي ما يمكنش لكم ديروهم في لا غوسيت. لحقاش عطيتكم لي زاستوس اننا نبدلوا هاد لي زانغريديون هادو. دونك ما بقى عندكم كي كنقول حتى عذر. انا متيقنه ان شاء الله الا جربتوها غادي تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. نقول لكم الا عجبكم الفيديو بيان سور كوم دابيتيد ما تنساو تبارطاجيوه مع الاصدقاء تاعكم والمعارف تاعكم ان شاء الله باش تعمل فائده. اي سيرتو ما تنساوش تشاركوا في القناه سي با اونكور هكا. دونك الحبيبات ديالي كنتمنى فريمون انني نشوفكم في وصفه اخرى مع غوسيت اخرى. ولذلك الحين غادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم.